حمدي، يلا يلا يا امام، يلا يا امام، اديله اديله، روح يا مرموش، روح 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 الاول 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 مرموش. هي 1-0. روح يا مرموش، رقبته وحطها عدل. يلا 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 يلا، اطلع اطلع، الثاني الثاني ربيعه الثاني، ضربه ركنيه صارت وهتنزل تاني، وروح واحد من السعوديه مش عارف ايه، اوب 2-1 2-1. طب يلا طب يلا طب يلا، فجأة كده لقينا امام راح 18. حلوه حلوه حلوه، التالت. صلاح قلت لك ايه؟ قلت لك بص، مش هيديك حاجه، مش هيديك كوره، بس فجأة هتلاقيه راح لبك وراح مسجل، وهو ده اللي بيلعب عليه حسام. اهو 3 ركنيه. استر اطلع يا شناوي، عمال تطلع وترجع ليه؟ بترجع وتطلع ليه يا راجل؟ ده انت بيض، قسما بالله بيض، حارس بيضان، بيطلع ويرجع يطلع ويرجع.